السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اليوم عندنا الدرس ديال الراندا، الغرزه الزيرو والغرزه ديال الواحد. بسم الله، نبداو على بركه الله. كنديرو ضربه في الثوب، تندخل الابره هكا، تندخل الابره في هاد العوينه، بسم الله. البنات غتركزوا معايا شويه، غتلاحظوا هاد الخيط، راه غادي ندوروه على يدينا هكا. هانتوما البنات كما كتشوفوا خصو يكون هكا. غادي نشدو هاد الثوب الفوقاني، كندخلو فيه الابره. هانتوما كما كتشوفوا ها هي داخله، كنجيو من تحت الخيط. هانتوما كيشتو، ها هو الخيط من الفوق، هو دايز من الفوق والابره من تحت منه. كنجرو هادي راه الغرزه ديال الزيرو. هادي البنات ضروري تعلموا ليها، عاد تعلموا الملاقيه الغرزه ديال واحد وتما باقي. كنديروا هادي ملي كنكون عاوتاني غنخدموا لتحت، كنديروا العكس، الخيط دائما يكون الفوق. ها هو داير، نشدوه بيدينا، كندخلو ها هو البنات الابره، ها هي، ها انتم البنات، ها هي من تحت الخيط. ضروري نديرو هاد العمليه باش كتكون لينا هاد الغرزه. كنشد انا بيدي هكا وكنزير، كندفع هكا باش كتزير لي هاد الغرزه وكتجيني متقونه وكتجيني زوينه. عاوتاني البنات هانتوما تنضربو من الفوق، والخيط كيكون داير لينا هاد الجهه على هاد الجهه. هانتوما البنات هكا تنخشيو الابره في الثوب، تندخلوه من تحت الخيط. انا عندي الخيط طويل ومع كنصور راه ما ساعدنيش شويه، ولكن ماشي مشكل. هانتوما البنات كندور هكا عاوتاني، دائما الابره كنديروها كندخلوه في الثوب، كتكون من تحت الخيط. هاي ضروري البنات كنديرو يدينا وكنجرو هكا. عاوتاني نفس العمليه، ضروري البنات خصكم تعلموا لهذا الدرس، هو الاول. الا تعلمتوا ليه راكم تعلمتوا كل شيء، حيت هذه شويه صعيبه مع فيها هاد اللويات. خصك ديري الخيط تلويه من الفوق ومن التحت. هانتوما البنات كما كتشوفوا دائما تنديروا من تحت الخيط. تنكون تنخدم من التحت، الدوره ديال الخيط دائما كتكون من الفوق. هانتوما كما كتشوفوا الدوره ديال الخيط. عاوتاني الدوره ديال الخيط كتكون من التحت. هانتوما هكا، وحنا تنخدموا من الفوق. هانتوما البنات حنا عاوتاني غادي نخدموا من الفوق.
دابا البنات غادي ندير لكم، غادي ننتقلوا للدرس الثاني، الغرزه ديال واحد. هانتوما البنات ملي تيكمل لكم الخيط، عفوا ندير بهذه الضربه، هانتوما البنات ملي تيسالي لكم الخيط تندخلوه في الثوب، تندفنوه، تسمى هذا الدفن. ما تيبقاش يبان، وتنديرو خيط جديد وتنبداو. دابا البنات غادي نوريكم الطريقه ديال الغرزه ديال واحد. دابا غادي نديرو غرزه ديال واحد. بسم الله. نفس الطريقه اللي درنا في الاول، كندورو الخيط على يدينا وكنضربو في الثوب هنا. احنا دخلناها من تحت الخيط، كنجرو لكن ما كنجروش بزاف، كنخليو واحد شويه بحال هكا. هانتوما البنات الا كتبان لكم، وكنديروا الدوره عاوتاني من الفوق باش كنكونوا هذيك الغريزه. هيا البنات، هي دي العوينه ديالنا، وكنضربوا في الثوب والخيط داير من الفوق، وكنجرو مزيان. دابا البنات هذيك العوينه اللي درنا غادي نديرو فيها، ندخلو فيها الابره، والابره غادي تجي من تحت الخيط. هانتوما ضروري الدوره ديال الخيط تكون هكا، تكون دايره من التحت هكا، باش تكون لكم داك الغريزه. وكنجرو مزيان. هانتوما البنات كما كتشوفوا، هانتوما كندفع وكنشد بيدي وكنزير. دابا عاوتاني نفس الطريقه، الخيط داير عندنا لتحت. هانتوما البنات هكا كيجي بحال هكا، وتنديروا الضربه في الثوب. ما تنشدوش الثوب بزاف، غير شويه. هانتوما البنات هكا. عاوتاني دابا العكس، عندي الخيط طويل شويه كيتعكل ليا. هانتوما البنات الخيط درناه داير الفوق،
دابا حنا هابطين تنخدمو. هي تكونت لينا هنايا عاوتاني غريزه. ها هي البنات ملي غنديرو، ها هي الابره دخلت في ديك العوينه وخرجت من تحت الخيط. نتوما كندفع نديرو، ها هي عاوتاني تكونت لينا هاد العوينه. عاوتاني الخيط تيكون داير الفوق، تنضربو في الثوب. هانتوما البنات كنشد هكا، كنبرك بصبعي وتنجر ماشي بجد، ولكن غير بشويه باش ما يتقطعش هنا الخيط هكا. دابا حنا غاديين زين، هانتوما طالعين كنخدمو الخيط كيكون من التحت، داير من التحت. هانتوما البنات تندفع بصبعي اولا تنشد بصبعي بحال احنا دابا هابطين تنخدمو، تيكون الخيط من الفوق. طالعين تنخدمو تيكون الخيط من التحت، العكس. انا دابا غنطلع تنخدم. هانتوما البنات دابا تنضرب في الغرزه والخيط داير لتحت. هي بدات كتكون لينا. وواحد النصيحه، ما كنشدوش الثوب هكا بزاف، كنشدو غير شويه باش كتجينا الغرزات مقادين. كنتمنى يكون الشرح واضح. ضروري البنات ما كنشدو الخيط هكا نزيروه بحال هكا. هانتوما البنات كي كتجي هذه الغرزه ديال الزيرو وهذه ديال واحد. كنتمنى يكون الشرح واضح. الى عجبكم الفيديو ديروا لي لايك وابوني. الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.